السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جانيكم ما فيديو جديد دائما على قناتكم تخفيضات ساره، وكيف كنعدكم ديما بالجديد. هاد لا فيديو ان شاء الله جبت لكم فيها دوره شامله في المحل، خصوصا بالنسبه للناس اللي كيسولونا على بزاف ديال السلعه واش مازال متوفره. فاليوم ان شاء الله غادي نوريكم جميع السلعه اللي كاينه في المحل، وغادي يكون فيه كذلك دي بروموسيون، وغادي يكون فيه كذلك حتى سلعه جديده. الوغ بغيت تشوفوا هادشي كامل، خليكم معايا حتى النهايه ديال لا فيديو. وبالنسبه للناس كيبغيو التوصيل فاكيد مرحبا، كنوصلوا لجميع المدن ديال المغرب من طنجه حتى للقويره. تقدروا توصلوا معنا عبر الرقم ديال الواتساب اللي هو 06 63 80 20 43، او كذلك بالانستغرام اللي هو @promo.sara، وحتى كذلك على التليجرام اللي هو @promo-8 وما تنسوش اكيد انكم تابوناو في التليجرام، تما كنحطوا السلعه كامله اللي كتكون جديده في المحل، كذلك تما كيكون الصب كيكون سلعه حصريه ودي بروموسيون اللي حصريين. وبالنسبه للناس كيبغيو يزورنا في المحل فاكيد مرحبا، تشرفونا ان شاء الله بالزياره ديالكم. المحل كيتواجد مدينه تماره، عين عتيق، تزات برومو سود، مقابل مع مسجد الشرقاوي. الا كنتو جايين من الجهه ديال تماره فوتوا المركز الافريقيه اللي في عين عتيق والدوره الاولى على يديكم ديال اليمين. الوغ بلا ما نطول عليكم اكثر نبداو لي بروموسيون ديال اليوم. الوغ اول حاجه نبدا لكم بها وهما هاد السلعه هادي ديال تركيا. الوغ بالنسبه لهادو فكيجيو قراعي ديال العطريه، كاين فيهم الالوان، كاين هاد اللون هذا الابيض كيف كتلاحظوا اللي كيجي هكا عنده الغليق ديالو بالعود، وكيجي هكا 5 ديال القراعي صغار مع زوج كيجيو هكا كبار. متوفر فيهم هذا اللون هذا الابيض، ومتوفر فيهم كذلك حتى هذا اللون هذا البلون كاسي اللي كيجي بحال هكا. فيهم كذلك دي زارتيكل وحدين اخرين بحال ديال الخبز حتى هي كذلك متوفره فيهم. الوغ بالنسبه للثمن ديال هادو فمازال فيهم تخفيض، وكتجي ب 250 درهم كيف ذكرت. كيجيو فيها هكا هاد زوج ديال الالوان، وكاين كذلك حتى هاد الموديل هذا اللي كيجي قراعي ديال 6. نورمالمون هادو كان الثمن ديالهم قبل واحد الثمن اللي طالع، ولكن حاليا كيف كتعرفوا عند محلكم تخفيضات صرا دائما الجوده عاليه، وكذلك الاثمنه جد مناسبه. بالنسبه لهذا الموديل اللي كيجي على 6 كيجي فيه 6 ديال القراعي هكا طوال و6 ديال القراعي هكا قصار، كيجيو حتى هما كذلك بنفس الثمن، كيجيو ب 250 درهم. هادو كاملين كيجي معاهم هكا السيبور ديالهم ديال العود. وكاين فيه كذلك حتى هاد اللون هذا الابيض، ولكن كيجي الشكل ديالو حتى هو كذلك كيجي ب 250 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الموديل هذا اللي كيجي في اللون الاسود. بالنسبه لهذا الموديل كيجي فيه 3 ديال القراعي، قرعه اللي فريمون كبيره مزيان، كيجي فيه كذلك حتى هذه اللي صغيره، وكذلك حتى هذا الشكل هكا اللي متوسط. بالنسبه لهذا الموديل هذا فكيجي ب 200 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا، بالنسبه لهذا كيجي كامل بالميتال، ما كيجيش هكا داخل فيه العود. بالنسبه لهذا كيجي في هذا اللون هذا الابيض، وفيه كذلك حتى هذا اللون هذا الاسود. بالنسبه للثمن ديال هذا الموديل فكيجي ب 230 درهم. وبقاو دائما مع نفس التيب. كاين كذلك هذا بالنسبه لك تقدروا ديروا فيه سوم مثلا طحين سنيده، ولا كذلك حتى مقارونيات، تقدروا ديروا كذلك حتى تيد او المسحوق ديال الغسيل. بالنسبه للثمن ديال هذا الموديل هذا فكيجي ب 70 درهم. كاين كذلك بالنسبه للناس اللي كانوا بغاو هاد الطحانه هذه ديال القهوه فهي متوفره من جديد، واكيد باقي فيها نفس البروموسيون كتجي ب 100 درهم. كاين كذلك حتى هاد القراعي هادو، بالنسبه لهادو فبحال الشكل اللي سبق لي دوزت لكم، الشكل اللي داير غير هو هذا كيجي هكا طويل. نتمنى يكون واضح بالنسبه لكم. كيجي الشكل ديالها كتجي هكا جوج كبارين وحده صغيره. وبالنسبه للثمن ديال هذه فحتى هي كذلك فيها البروموسيون وكتجي ب 200 درهم. نكملوا وندوزو دابا لهادو هنايا ديال الكرانيت. فاول حاجه كاين هاد البلا هذا اللي كيدخل الفران، وكذلك حتى كتقدروا تطيبوا فيه فوق البوطه. بالنسبه لذا كيجي ب 250 درهم. اكيد سلعه الكرانيت فكيف عارفين فهي ما كتلصقش. كاين كذلك حتى هاد المقلات هذه اللي كتجي هكا فيها الليد من هنايا، وفيها كذلك حتى هاد الليد هكا بحال جميله ومقله في نفس الوقت، وكيجي معها كذلك حتى الليد ديال السيليكون باش كتقدروا انكم كتقبطوا فيها من هاد الجهه هذه. نكملوا وندوزو دابا لهاد البلا هذا اللي كيجي كيدور. بالنسبه لهذا فيه اشكال متعدده، دابا هكا حطيت لكم غير شكل واحد هكا ديال لي ماكارون. وبالنسبه للثمن ديالو فكيجي ب 70 درهم. كاين كذلك حتى هذا الموديل اللي كيجي هكا جوج ديال الشميعات فيهم الوان مختلفين، بيستاش هكا والشيبي، كذلك هذا الموف والوان اخرى، جوج كيجيو ب 35 درهم. كاين كذلك حتى هاد الفيزان هادو اللي كيجيو في هذا الشكل، فيهم هذا اللون هذا الابيض الغوز بارد، كذلك فيهم هذا اللون الموف والوان اخرى. فوالا كيجيو هكا في هذا اللون هذا الموتارد، كيجي فيهم كذلك حتى واحد الغوز اللي كيجي هكا بحال الفيولي، وكيجيو كاملين هكا الفاز ديالهم بالبديع في الغوز بيبي. بالنسبه للثمن ديالهم فكيجيو ب 40 درهم.
وكاين كذلك حتى هاد لي بلا هادو. بالنسبه كاين هاد البلا هذا اللي كيجي على 4، كنعتذر بالنسبه لهاد الصداع، فهاد الشكل هكا اللي كيجي على 4 كيجي ب 35 درهم. كاين كذلك حتى هاد الموديل هذا، بالنسبه لهذا فكيجي بلا ديال البيتزا اللي كيجي كيف كتلاحظوا كامل منقوش على هاد الشكل، وكيجي فيه هاد الشكل هذا المربع، وفيه كذلك حتى الشكل الداير، حتى هو كذلك كيجي بنفس الثمن، كيجي ب 35 درهم. وكاين كذلك حتى فوالا كيف ذكرت الشكل اللي كيجي مربع داير باردون، كيجي حتى هو كذلك 35 درهم. كاين كذلك حتى هاد البلا هذا كيجي بحال البلاطو، في هاد البلاصه هنا فين كتقدروا ديروا طاس ديالكم ديال القهوه ولا ديال الشاي، كذلك هنا هاد البلاصه تقدروا ديروا فيها كرواسون، حلويات، او كذلك حتى مكسرات. وهنايا البلاصه ديال الملعقه ديالكم كتجي كامل هادو ب 35 درهم. وكاين كذلك حتى هاد البلا اللي كيجي هكا شويه طويل على 3، كيجي حتى هو كذلك بنفس الثمن ب 35 درهم. وكاين حتى هاد البلاطويات هادو كيجيو مرايا، بالنسبه لهادو فكيجي هاد الشكل هذا الصغير ب 80 درهم، هاد الشكل هذا اللي كبر منه ب 100 درهم، وهاد الشكل هذا الكبير كاع فكيجي ب 120 درهم. كاملين كيف كتلاحظوا كيجيو هكا بالرجيلات ديالهم. نكملوا وندوزو دابا لهاد الفراقه هذه او هاد المنظمه اللي كتجي على هاد الشكل. هذه تقدروا تستعملوا في داك الشيء ديال الفطور، او كذلك حتى في الحمام ديروا في هذاك لي كوطون تيج، لي كوطون ديسك، كيجي هكا منظمه بزاف، كذلك تقدروا تنظموا فيها حتى المكياج، عندها استعمالات ممتازه. وبالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 15 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الموديل هذا اللي كيجي هكا ديال العود، كيجي فيه 6 ديال لي بونبونيير على هذا الشكل، وكيجيو هكا بالغليق ديالهم ديال الزجاج، وكيجي حتى مع البلاطو ديالهم اللي كيجي كامل داير بالنقش. الثمن ديالهم كيجي ب 150 درهم. بالنسبه لهذا السكوتش هو غير السكوتش ديال لا غارونتي ديالو، كيجي بحال هكا. نكملوا وندوز دابا لهاد المطرقه هذه اللي كتجي ديال لي ستيك، فيها هاد الشكل هكا سامبل، وفيها في الجهه الاخرى هذه اللي كيجي هكا بحال فيه بحال ثقوب، وكتجي فريمون دقيقه. بالنسبه للثمن ديال هذه فكتجي ب 15 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الزيفات هادو ديال الميكروفيبر. كاين هاد الموديل هذا اللي كيجي فيه 4، الباك ديال 4 هادو راه متنيين كاملين على زوج، يعني هاد العبار اللي كيبان لكم فهو مدوبل. كيجي الباك ديال 4 ب 13 درهم. وكاين هادو كيجي بالنسبه لهادو الباك ديال 3 كيجيو هكا فويطات اللي رطيبين بزاف وما كيخلوش نهائيا الغبره، وحتى هما كيشربوا الماء مزيان، كيجيو هادو ب 15 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الباتور هذا كيجي فيه هاد اللون الغوز فيشا الاحمر، وكذلك حتى الموف، والثمن ديالو فكيجي ب 13 درهم. كاين كذلك حتى هاد المعاس هذا ديال البطاطا، وكذلك حتى ديال البوري او ديال الزعلوك كيجي ب 5 دراهم. كاين كذلك حتى هادو ديال العبارات فيهم هكا بالكاب، وكذلك حتى بالامل، وكيجي لو باك ديال 4 غير ب 5 دراهم. في هذا اللون هذا البلون كاسي الغري، كذلك حتى اللون الغرنا واللون الكاكي كيبان لكم كاملين ب 5 دراهم. كاين كذلك حتى هاد لي بوتشامو كيجيو بحال هكا، كيجيو حتى هما كذلك نفس الثمن 5 دراهم. فوالا قداش كيجي العبار ديالهم. دابا هاد العبار هكا مضروب في جوج. كاين كذلك حتى هاد لي غون هادو ديال السيليكون كيجيو في الشيبي في الاخضر، وكذلك حتى في اللون الغوز. الثمن ديالهم كيجيو ب 40 درهم. كاين هاد النجيمات هادو ديال اللافابو او ديال الحمام او ديال القرقرات عزكم الله هكا اون جينيرال، كيجي الثمن ديالهم ب 5 دراهم. كاين حتى هاد الباك هذا كيجي فيه زوج ديال العلاقات حتى هما 5 دراهم. كاين هادو ديال ليبيلاسيون كتقدروا تحيدوا من هكا الشعر ديال الوجه، او كذلك حتى الدوفي كيجي هكا كيحيد بحال الخيط، كيحيد الشعر هكا من الجذور، وسهل بزاف في الاستخدام. ديك تبقاو غير كتوركوا بحال هكا وكيحيد، والثمن ديالو كيجي ب 10 دراهم. كاين كذلك حتى هاد اللي كتقدروا انكم كتطربوا به اي حاجه بغيتو، يعني غير كتوركوا بحال هكا على هاد الشكل وكيبقى كيدور. دابا حقاش حابسو هنايا هاد البو، ولكن هو غير كتوركوا على هاد الشكل وكيبقى كيدور وكيطرب لكم اي حاجه بغيتو بحال هكا. بالنسبه للثمن ديالو فكيجي ب 13 درهم. كاين كذلك حتى هاد المغرفات هادو 3 ديال العود كيجيو ب 5 دراهم. كاين كذلك باتور هكا كيجي حتى هو كذلك ب 5 دراهم. هادو ديال الفريغو كيديروا فيهم هكا الماء او العصير ديال الحامض، كيجي ب 5 دراهم حتى هما كذلك. هادو العلاقات اللي سبق لي وريت لكم. كاين كذلك حتى هاد السكوتش هذا دوبل فاس كيجي ب 5 دراهم حتى هو. كاين كذلك هكا المواس. كاين كذلك هاد اللالوشات هادو كيجيو حتى هما كذلك بنفس الثمن ب 5 دراهم. كاين هذا الموديل هذا، وكاين كذلك حتى هذا الموديل هذا بالالوان بزوج. كاين كذلك حتى هاد المواس هادو ديال التقشير ديال الخضر نفس الثمن 5 دراهم. هذا كادر ديال الصور كيجي هكا 18 على 24 سنتيمتر حتى هو كذلك نفس الثمن. كاين بوصه هكا ديال 5 دراهم. هاد ترونشوار
حتى هو كيجيب نفس الثمن. فوالا كيف وريتكم هذوك المقوسات اللي وريتكم ديجا قبل. كاين كذلك حتى هادو اللي كيجيو هكا 3 ديال زليفات هكا صغارين كيجيو بنفس الثمن 5 دراهم. وهكا كاين سلعه اخرى الا جيت نبقى ندوز لكم هادشي ديال 5 دراهم فغادي يطول الفيديو بزاف. باش ما نطولش عليكم اكثر ندوزو دابا كذلك حتى هاد الطواجن ديال الكرانيت فهما مازال متوفرين باحجام مختلفه. هذا الحجم الصغير الكغي الكغونا كيجي فيهم حتى اللون حتى الحجم الكبير كاع. هادو راه كيف كتلاحظوا راه كيجي احجام كبار بحقاش غير دايرين هكا لونغ الكبير كيفاش كيبان لكم يمكن هكا نفس الحجم ولكن هما راه 3 ديال الاحجام مختلفين. كاين هذا الشكل هكا اللي كيجي كامل بالكرانيت وكاين كذلك حتى هذا الشكل اللي كيجي الفوق ديالو بلينوكس. وكاين كذلك حتى هاد لي فاز اللي كيجيو ب 13 درهم. كاين هاد الكاميله هذه اللي كتجي على هذا الشكل كتجي كامله هكا غرانيتيه وكيجيو معها جوج ديال اليدين ديالها بالسيليكون. بالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 300 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الموديل هذا الصغير ديالها فهذه نفس الشكل غير هو هذا كيجي شكل صغير وهذا شكل كبير. بالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 230 درهم كتجي بحال هكا. كاين حتى هاد لي فاز هادو كيجيو بحال هكا هادو شكل ديال تركيا كيجيو فيهم اللون الغوز وكذلك حتى اللون الشيبي كيجيو ب 13 درهم. كاين كذلك حتى هادو كتقدروا ديروا فيهم هكا سوا الزبده سوا كتقدروا تستعملوها هذيك بواط ولا كذلك حتى بريزونطوار على هذا الشكل كيجي غلاقه ديالها بالعود وكتقدروا تحطوها بحال هكا كيف ذكرت ولا بهذا الشكل هذا. بالنسبه للثمن ديال هذه فكتجي ب 30 درهم. وكاين كذلك حتى هذا المقص هذا اللي كيجي كيلصق في الثلاجات او حتى في لاوط اي سطح كيكون عندكم معدني فالثمن ديالو كيجي ب 18 درهم. نكملوا وندوزو دابا لهاد الفاس هذا. الوغ كاين كذلك حتى هاد لي هاشواغ بزاف ديال الناس سولوني في الفيديو اللي فات على الهاشواغ ديال لينوكس وكذلك حتى لي هاشواغ ديال قياسات مختلفه. الوغ نبدا لكم باول موديل. كاين هذا الشكل هذا اللي كيجي الموتور ديالو بلينوكس. كاين كذلك حتى هذا الشكل كيجي من تحت بلاستيكي وكيجي حتى الفوق ديالو حتى هو الموتور حتى هو كيجي بلاستيكي. كاين كذلك حتى هذا الشكل هذا اللي كيجي لتحت ديالو بالزجاج وكيجي الفوق بلينوكس. كاين اللي كيجي لتحت ديالو بلينوكس والموتور ديالو بلاستيكي يعني باش يكون عندكم هكا فكره على لي موديل اللي كاينين. كاين كذلك هذا اللي كيجي لتحت ديالو في لينوكس وحتى الفوق بلينوكس. كاين هذا الشكل هذا اللي كيجي فيه 3 يترو. بالنسبه لهادو كامل كيجي فيهم هكا 2 يترو هادو كيجيو فيهم 3 يترو. الشكل ديال 3 يترو كاين هذا اللي كيجي في التحت بالزجاج وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا اللي كيجي ديال الاينوكس كيجيو هكا بحال هكا وحتى الموتور ديالهم كيجي بلينوكس. بالنسبه لهادو فكاين فمتوفرين حاليا يعني مرحبا بكم ان شاء الله للمحل تشوفوهم كاملين واي حاجه اي واحد بغى شي حاجه فاكيد مرحبا كنوصلوا لجميع المدن ديال المغرب. كاين كذلك حتى هذا الترموس اللي كيجي بحال هكا كيجي في اللون ديالو في البرونز فبالنسبه للثمن ديال هذا فكيجي ب 90 درهم. كاين كذلك حتى هادو ديال الاكل بالنسبه لي فكتجي من الداخل بلينوكس وكيجي معها كذلك حتى بواط صغيره مع المعلقه ديالها وكتسخن كيجي كتسخن بالضوء من هنايا كيجي معها حتى البريز ديالها. بالنسبه للثمن ديالها كتجي ب 130 درهم. العصاره ديال الفواكه او ديال اي حاجه بغيتو كتعصر هكا كتهبط من هنايا غير الماء من هاد الثقوب اللي كيجيو في التحت ومن هنا كيخرج الشتف ولا داك البقايا ديال الفاكهه ديالكم. بالنسبه لي حتى هما كيف ذكرت فهما مازال متوفرين. وكاين كذلك حتى هاد الحكاكه هذه اللي كتجي من هنا كتبقاي كدوروا غير من هنا وكتحك لكم اي حاجه بغيتو فرomage كتحكاكه حكاكه فيها رقيقه وفيها كذلك غليظه وفيها كذلك حتى الشكل ديال الشيبس بحال هكا يعني الغليظه رقيقه وكذلك حتى حكاكه ديال دي ترونش. كاين كذلك حتى هاد البراد هادو يجيو بحال هكا فيهم اشكال مختلفين واحجام مختلفين. باش ما نطولش عليكم بزاف يعني هكا غير كموديل هادو كاملين سبق لي ودوزتهم لكم ديجا في فيديوهات فارطه. كاين كيف كتلاحظوا هذا الشكل هكا ديال الزجاج. كاين كذلك حتى هادو اللي كيجيو هكا بزوج. بالنسبه لهادو فمازال مستمرين فيهم بروموسيون الناس اللي ما كانوش استافدوا المره الفايته فمتوفرين من جديد. بالنسبه للثمن ديالهم فكيجيو غير ب 15 درهم. كاين كذلك هادو غير البريزونطاسيون كتبريزونطو فيهم هكا الشاي. وكاين كذلك هادو اللي كيديروا هكا فوق البوطه. كاين كذلك هذا الشكل هذا. كاين كذلك حتى هذا الموديل اللي فيه لداخل الفلتر. وكاين هادو هكا كاين فيهم الشكل ديال الحليب وكاين فيهم كذلك حتى الشكل ديال الاتاي كيجيو كاملين بلينوكس. وكاين هاد الشكل هكا اللي كيجيو شويه بلديين. كاين حتى هادو ديال الدوغي فهما مازال متوفرين باقي فيهم نفس لا بروموسيون.
كيجيو بالنسبه لهادو كيجيو ب 110 دراهم الحجم الصغير، بالنسبه لهذا الحجم هذا فكيجي ب 120 درهم، وبالنسبه لهذا الحجم هذا الكبير كاع فكيجي ب 130 درهم. فوالا. وكاين كذلك حتى هاد البرد هكا كيجيو هكا سامبل حتى هما كذلك كاينين. وبالنسبه لهاد اللي كتجي الموس هكا ديال البيتزا البالا، وكذلك حتى هاد الموس هذا الكبير ديال لي طارت فمازالين متوفرين وبنفس البروموسيون اللي باقي دوزت لكم كيجيو غير ب 30 درهم. لو باك ديال 3 بحال كيطيح الواحد هكا ب 10 دراهم، يعني ثمن لي فريمون حصري وجد مناسب. كاين كذلك حتى هذا الباك هذا اللي كيجي فيه هكا موس، وكذلك حتى هذا الموس الكبير هكا ديال الخضر الثمن ديالو كيجي ب 30 درهم. بالنسبه لهذا نوعيه جيده. كاين كذلك حتى هاد الكيسان هادو كيجيو هكا فيهم ليسين هكا ديال الطوموبيلات هكا موغ كيجي هكا ديال البديع الثمن ديالو كيجي ب 10 دراهم. وحتى هاد المنظمات هادو كتقدروا تستغلوا بهم العلو. كاين هذا اللي كيف كتعطوا كيجي فيه من هنايا هاد العلاقات، وهذه هنايا كديروا فيه اي رولو، وهذه كتقدروا تعلقوا فيها شي فوطه ولا شي حاجه الثمن ديالها كتجي ب 35 درهم. كاين كذلك حتى هاد الاله هذه ديال البخار كتقدروا ديروا هكا الخضر اللي عندكم، وكذلك حيت فيها حتى الباكه ديال الروز متوفره. وبالنسبه ديال للريجيم وكذلك حتى اللي ما كيبغي هكا ياكل دائما اكل صحي، ولا حتى الناس اللي كيترينيو فمناسبه بزاف وعمليه، والثمن ديالها كتجي غير ب 300 درهم. كيجي فيها هكا المينوتور ديالها، وكيجي الموتور ديالها تحت بلينوكس. نكملوا. كاين كذلك حتى بالنسبه للناس اللي بغاو هذه ديال الكفته فهي متوفره كذلك. كاين كذلك حتى هاد لي بانيني، كاين هذا الشكل هذا كيف كتلاحظوا ديال المادلين، وكذلك حتى هذا الشكل هذا ديال لي شوسون. كاين كذلك حتى هاد الطحانه اللي سبق لي ودوزت لكم. بالنسبه لهاد الطحانه كيف سبق لي وذكرت لكم بزاف ديال الناس كانوا سولوني واش كطحن الخرقوم واش كطحن بزاف ديال الاشياء، فهي كطحن جميع الانواع ديال العطريه بدون استثناء. كذلك حتى كطحن القهوه وتطحنوا فيها حتى العصير. يعني الا كانت شي حاجه اللي كانت هكا مثلا سائله فما كتخافوش، كيجي هكا الكاس ديالها بلينوكس، وفي نفس الوقت كتجي حتى هاشوار ديال الخضر ولا كذلك حتى ديال اللحوم تقدروا تصوبوا فيها حتى الكفته، فهي كطحن كل شيء بدون استثناء. وبالنسبه لهذه فالنوعيه الاصليه 100%. فوالا كاجابه بالنسبه للناس اللي كانوا سولوني. وكاين كذلك حتى هادو اللي كتقدروا تنظموا فيهم هكا لي كوطون ديسك. بالنسبه للثمن ديال هذه فكتجي ب 13 درهم. وكاين كذلك حتى هاد المنظمه هذه ديال الملابس. سبق لواحد السيده وكانت سولتني في لي كومونتير في الفيديو اللي فات بغات شي منظمه اللي تقاد بها البلاكار ديال الابن ديالها، قالت لي ديما مرون. فوالا الاجابه ديالك. كيجي بالنسبه لهذا كيف كتلاحظوا كتكون هكا البلاكار مرون وكيولي كامل هكا مرتب بطريقه اللي سهله بزاف. الباك كيجي فيه 10 ديال المنظمات وكيجي الثمن ديالو ب 70 درهم. وكاين كذلك حتى هذيك كتقدروا تنظموا بها هكا المطبخ ديالكم. كيجي فيها البلاصه ديال بالنسبه لي فاصون ايطالي كيجي فيها الاربعه في واحد. البلاصه ديال الرولو ديال كلينكس او ديال المشوار كيجي فيها كذلك البلاصه ديال الالومنيوم وكذلك البلاصه ديال السلوفر، وحتى في الفوق كتجي فيها ايطاجير فحتى هي كذلك متوفره. بالنسبه لهادو فهما البريق اللي وريتكم ديجا الثمن ديالهم كيف كيجي ب 15 درهم. وبالنسبه للثمن ديال هذه فكيجي ب 100 درهم. وبالنسبه لهادو حتى هما كذلك نسيت ما ذكرتش لكم هادو كيجيو ب 150 درهم. كيجي هاد العصاره ب 150 وكذلك حتى الحكاكه حتى هي كتجي بنفس الثمن كتجي غير ب 150 درهم. كاين كذلك حتى هاد البانيني حتى هو كذلك باقي متوفر في المحل. كاين كذلك حتى هادو فهما كيجيو دوك الكيسه اللي كتقدروا غير كتوركوا هكا وهما كيبقاو كيحركوا راسهم كيبقى هكا كيدور كيميكسي. فالثمن ديالهم كان ب 35 درهم وفيهم اللون الاحمر وفيهم كذلك حتى اللون الاسود وكيجيو كاملين من برا بلينوكس. باقي متوفرين كذلك حتى هاد الباني هذا اللي سبق لي ودوزت لكم. بالنسبه للثمن ديال هذا فكيجي ب 130 درهم. كاين كذلك حتى هادو اللي كيجيو لو باك ديال 4 ديال هذيك البو هكا ديال الفلون فكيجي ب 15 درهم 4. كاين كذلك حتى هادو اللي كتقدروا ان ديال السبور. بالنسبه لهادو حتى هما كذلك مازالين متوفرين. كاين كذلك حتى هادو الصنطه هكا ديال البطن او كذلك ديال الارداف اللي وانتم جالسين غير 5 دقائق هكا في النهار كتحيد جميع الشحوم. وكاين كذلك حتى هادو ديال الريحه اللي كيطلقوا يطلقوا هكا الريحه في الدار حتى هما كذلك باقيين متوفرين بدي سونتور مختلفين. فوالا كيجي فيهم هكا الحامض الخزامه وكذلك الريحه ديال البحر وفيهم كذلك حتى الريحه اللي كتجي هكا ديال الورد.
كاين كذلك حتى هاد المقارج هادو متوفرين هكا باحجام مختلفين وحتى كذلك الوان وحتى اثمنه مختلفين. كاين كذلك كاين هاد الموديل هذا اللي كيجي ب 160 درهم كيجي كامل بلينوكس. كاين كذلك هاد الشكل هكا البرونز اللي كيجي حتى هو كذلك نفس الثمن كيجي ب 160 درهم. كاين كذلك حتى هاد الموديل نفس الثمن حتى هو كذلك كيجي ب 160 درهم. كاين كذلك حتى هاد الشكل هذا كيجي ب 120 درهم. بالنسبه لهذا كيجي قطعته صغار من اشكال الاخرين. وكاين كذلك حتى هاد الموديل هذا اللي كيجي ب 200 درهم. فوالا. كاين كذلك حتى هاد البيخرات بالنسبه لهادو فكيجي هاد الموديل هذا ب 120 درهم. كاين هاد الموديل هذا كيجي الكبير وكاين كذلك حتى هاد الموديل هذا كيجي صغير. بالنسبه لهذا فكيجي ب 60 درهم فكتجي ب 80 درهم. هاد الموديل هذا اللي كيجي في الوسط. نكملوا ندوزو دابا لهاد الكوكوطات هادو. الوغ بالنسبه لهادو كيجيو كاملين بالجرانيت وصناعه تركيه. كيجي فيهم 5 ديال الطبقات ديال الجرانيت النوعيه الممتازه. الوغ نبداو باول حجم. كتشوفوا هاد الحجم هذا ديال 2 اطرو ونص وبرقت كيجي الحجم ديالو وكيتحل بطريقه اللي سهله بزاف. غير كتوركو هكا على هاد لي بوطون في الجوانب كتوركو هكا وكتهزو بطريقه اللي سهله بزاف. كتجي على هاد الشكل كيجي معاها حتى كذلك الكسكاس ديالها بحال هكا و كتجي في هذا اللون هذا الغونا وفيها كذلك حتى اللون الكغي. الوغ كيف ذكرت كاين هذا الحجم هذا ديال 2 اطرو ونص فيها كذلك حتى هذا الحجم هذا ديال 3 اطرو كاملين نفس الشكل كيجيو من الداخل وكذلك كيجي فيهم استسمح بالنسبه لهذا الصداع. الوغ بالنسبه لهذا الحجم هذا كيجي فيه 3 اطرو فيه كذلك حتى هذا الحجم هذا ديال 3 اطرو ونص. فوالا قداش كيجي. وكيجي فيه كذلك حتى هذا الحجم هذا ديال 4 اطرو فيه كذلك حتى الحجم ديال 5 اطرو 6 اطرو 7 اطرو وكذلك ديال 8 اطرو ان شاء الله في الفيديوهات القادمه ونوريكم قداش كيجي العبار ديالهم. بالنسبه لهذا الحجم هذا ديال 2 اطرو ونص فكيجي ب 500 درهم. الحجم ديال 3 اطرو فكيجي ب 530 درهم. الحجم ديال 3 اطرو ونص فكيجي ب 550 درهم. والحجم هذا ديال 4 اطرو فكيجي ب 600 درهم. وكيف ذكرت الاحجام الاخرى ان شاء الله في الفيديوهات القادمه ونوريهم لكم كاملين بالاسمنه ديالهم. و هاد لي زارتيكل ان شاء الله فالفيديو القادم غادي ندوزهم لكم كاملين. مازال الجديد عند محلكم تخفيضات ساره و باسمنه جد مناسبه. ان شاء الله توقعوا في الفيديو المقبل غادي يكون ان شاء الله هاد المقالي هادو اللي كيجيو المقلات العجيبه. كاين كذلك حتى هاد الشكل هذا الكبير كاع وغادي يكونوا حتى هاد المقلات هذه دوبل فاس وغادي يكون كذلك حتى ليمون والعديد ان شاء الله من المفاجات. ربما تشوفوا هادشي كامل ان شاء الله الفيديو المقبل. والى الفيديو المقبل باذن الله الى اللقاء.